تجودي فصيديني أسوة بالعاشقين، أو تظني فاندبيني في ظلال. عسلامة، شنو حوالكم؟ برا عاد امل جبت جبه جديده. قبل ما تسالوني منين الجبه، جبه شريتها من القروان، من المدينة العربي نتاع القروان، و normalement تلقاوها في اي مدينة عربي. الفيديو نتاع اليوم فيديو متعلقه بالعيد الكبير. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله عيدكم مبروك. العيد نهار الاثنين، ونعرف اللي فما برشا من الناس اللي ماهمش عايشين في تونس باش تراسيلهم يخدموا نهار الاثنين كيما حالاتي. حبيت نعمل فيديو فيها des recettes ساهلين يفكرونا شوية بجو العيد، même si العيد جو ماهوش ماكله كهو، العيد جو لمه العائله، غنية الكبش يدور. Bref، العيد الكبير وحده في تونس، والعيد الكبير وحده مع العائله. غير ما نطول عليكم، يلا let's go. اول حاجة باش نعملوها، باش نعملوا خبز بالسميد. الخبز هذا انا نحبه برشا. نعرف اللي في تونس عندنا برشا انواع نتاع خبز، خبز بالسميد، الخبز المبسس، الخبز الكبير، خبز العيد. حاسيلو انا خبز السميد نحبه برشا، وماما تعمله لنا في العيد الكبير، ناكلوه الصباح مع المشوى، مع ال grillades، ومع سلاطه كتونسيه محرحره فيها برشا قارص. باش نستحقوا سميد، وباش نستحقوا فرينه، باش نستحقوا معاهم سكر، ملح وخميره خبز. اول حاجة نعملوها باش نخلطوا الخميره مع شوية سكر، وباش نحلوها بالماء الدافئ. هوني خلطت السميد والفرينه، تنحط لكم les ingrédients en barre d'informations، وباش نزيد عليهم الملح. نتاع خبيزتين صغيرات، معناها نتوما تعملوا قد ما تحبوا. بعد ما يطعجنوا الخبز تخليوه يخمر الساعة، بعد ساعة تجبدوا العجينة تقسموها، انا par exemple قسمتها على زوج، وتعملوا هكا يديكم بشوية زيت وتعاودوا تعجنوها، تحلوها تريف وتخليوها تزيد تخمر ساعة اخرى قبل ما تطيبوها فوق الغاز. ال partie هذه ما صورتهاش خاطر مش في بالي l'appareil photo تصور وهي طلعت ما تصورش. ما تعملوش غلطتي اللي انا حليت الخبز برشا، معناها فرتحته برشا، حاولوا ما تحلوهوش برشا، ومن بعد تطيبوه فوق الغاز في مقلة، معناها انا طيبته في poêle فوق الغاز نار متوسطه. تنقبوا الخبيزات بالفرشيطه بشوية وتخليهم يطيبوا. مع الخبز عملت recette القليه سهلة على الاخر، عملت فيها كان لحم وكبده. Donc مشيت للجزائر خديت لحم وكبده، ما تسالونيش شنو اللحم نتاع العلوش بالضبط، معناها شنو هي ال partie اللي خديتها خاطر ما نعرفش. Juste مشيت للجزائر قلت له اعطيني لحم علوش ما فيهوش برشا شحم. نوريكم ال recette نتاع القليه اللي هي recette سهلة على الاخر وبنينه. نعرف اللي في تونس فما شكون يعمل قليه زعرف، فما شكون يعمل قليه حمراء، فما شكون يعمل قليه بالكمون، فما شكون يعمل قليه بالتابل وكرويه. حسيلو اعملوا كيما تحبوا. ال recette اللي باش نوريه لكم انا ماما bien sûr عطاتها لي وراني في الفيديو نتاع اليوم اول مرة نطيبو. تعرفوا القليه يجي فيها القلب ويجي فيها برشا حاجات اخرين، اما انا باش نعمل فيها كان اللحم وكان الكبده. Donc تعمل ال quantité اللي تحبوا عليها. انا اول حاجة باش نعملها باش نحط اللحم يتقلى. اللحم ياخو اكثر وقت باش يطيب، donc باش نحط اللحم نخليه 20 minutes على نار هادية. اللحم سايب الماء نتاعو، باش نزيد الكبده. ممكن عملت اكثر كبده خاطر نحب الكبده ومانيش حبيبه في اللحم برشا. وباش نرجعه على الغاز وباش نخليه على نار هادية، نزيدو 10 minutes، 10 à 15 minutes. حاسيلو اشتاق يعطيك الصحة اموله. نحط ملح نفوحوها في البارد، معناها ما عادش نقليوها ça y est. Donc ملح وفلفل اكحل، وشوية كركم. Donc باش نخلي القلايه تبرد، وبعد باش نزيدها زيت الزيتونه. Donc زيت الزيتونه تزيدوه كي تبدا القلايه باردة، ردوا بالكم تقليو في زيت الزيتونه. اقترحها عليكم هو كسكسي بالقمح بالعصبان، اما من غير كرشه، ومن الداخل في العصبان حطيت كان اللحم وكبده. Donc ما فماش هيك الشحيمه كي تبدا تتوسي في امك ما تعملنيش ليا ما تعملنيش ليا، ومن بعد تبدا تاكل في العصبان وتجيك كعبه الشحمه. Bref، donc ال recette. Recette سهلة على الاخر، même si الكرومب طلع لي روحي باش نجمت نلفه معناها بالخيط وكل شيء. وما تخافوش، راهو الخيط هذاك مش باش يصير له حتى شيء، donc من بعد تقصوه، تنحيوه الخيط وتقصوه، ما يصير له حتى شيء. حاجة لازمكم تردوا بالكم، une fois حطيتوا العصبانات بالكرمب قاعدين يطيبوا، ردوا بالكم تحركوا معناها الصوص ولا حاجه، خاطر وقتها يتحلوا. تخليوهم كيما هكا. باش نحضروا العصبان نتاعنا باش نستحقوا لحم وكبده قصيتهم. هوني فما بصل وثوم وطماطم، هوني معدنوس، وهوني روز طيبته شطر طياب. باش نعمل شطر خاطر هذايا برشا، اكثر من شطر بشويه، خاطر المعدنوس برشا. نحط تبل وكرويه، نحط فلفل احمر، باش نعملها محرحر، فلفل اكحل، باش نحط ملح، نحط زيت، شوية نعناع شايح. اذا كان ما تحبوش النعناع ما تحطوش، اما انا نحبه. عليه ماء سخون، بسم الله، ونخليوه 10 دقائق. بعد 10 دقائق باش نخليه يستقطر بالباهي بالباهي، وهاكم قاعدين تشوفوا كل ورقة سهلة على الاخر تجبد. حسيلو الكعبة هذيك طلعت لي روحي من الاخر. باش نحاول بعد نتوما تحبوا تعملوا خيط ما تعملوش خيط، انا اول مرة باش نجربهم الحقيقة، donc باش نجرب بالخيط. من بعد الخيط bien sûr باش نقصوه وما يصيرلو شيء. بالنسبة للكسكسي باش نستحقوا bien sûr اهم حاجة في الكسكسي هي الخضره، donc باش نستحقوا بصل، ثوم، سفناريه وقرع. انا مانيش باش نعمل بطاطا، كان تحبوا اعملوا بطاطا. باش نستحقوا فلفل من بعد نقليوه ونزينوا به من الفوق. باش نستحقوا حمص، انا الحمص طيبته وحده هكاك، je prends pas le risque ما يطيبليش par exemple في الكسكسي ولا هكاك يبدا مخي مرتاح. باش نستحقوا طماطم معجونه وزيت، وباش نستحقوا الكسكسي. انا هوني باش نعمل كسكس complet، هذا شريته من عند الجزار اللي مستانسه نشري من عنده، donc la marque marocaine normalement. تنجموا تلقاو كسكسي بالقمح معناه في اي marque، والا تعملوا كسكسي عوله ما نعرفش. هذوما العصبانات نتاعنا اللي ماهمش مزيانين، mais bon المهم يجيو بنان. وخليت طرفين اللحم باش نعملهم. غاديكا عندي الفحات نتاعي وهذايا المقفول، وهيا نبداو. نحط الزيت، بصل، طرف اللحم اللي خليتها باش نهزهم يتقلاو. بعد ما تقلى البصل شوية واللحم باش نزيد الطماطم معجونه. كاينه باش نعمل مغرفه، باش نحط فلفل احمر، نعملها محرحره، نحط تبل كروية، نحط شوية كركم، نحط الحمص، باش نحط الثوم، الملح. من بعد باش نخلط نزيد شوية ماء ونخليه يتقلى. توا بعد ما تقلى كل شيء باش نمرق، مانيش باش نزيد العصبانات توا، باش نحط الخضرة ونخلي الماء يغلي بالباهي. باش نخليه يغلي. توا باش نحضر الكسكسي، donc باش نحط الكسكسي، نحط عليه شوية زيت، شوية ملح، شوية ماء دافي، مش برشا non plus، باش نخلط. اول ما تغلي المرقه حطوا العصبانات وردوا بالكم تحركوهم. هذا كسكسي حطيته في المقفول، وتوا باش نخلي كل شيء يطيب في عقل عقلو. حاصيلو الروز طاب، كل شيء طاب من الداخل واللحم جا بنين. ندوقو، بسم الله. C'était tout pour cette vidéo. J'espère que les vidéos عجبتكم. كالعادة n'hésitez pas à la liker. انا نقول لكم مرة أخرى إن شاء الله عيدكم مبروك وإن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. نبوسكم برشا، نقول لكم نتقابلوا في الفيديو الجاية. باي باي، بسلامة. تعمل l'huile sèche Yves Rocher اللي هي بال monoï، اللي هي ياسر ريحتها بنينة. بعد سهل على الاخر، تخلطوا السكر وتخلطوا الزيت، عينكم ميزانكم. وبعد ال gommage تستعملوه soit pour gommer vos lèvres، soit باش تستعملوه gommage pour le corps. ال gommage هذا.